السلام عليكم خاوتنا، راني معول نحكي في واحد ال sujet اللي كتب ربي. شغل انا صاريت لي بزاف خاوتي. شوف، انا هذه الهضرة يهضروا لي بزاف، شغل اصدقاء، زملاء، وكاين صحابي، parce que كاين فرق بين الصاحب والصديق والزميل الرفيق. المهم خاوتنا، وعلاش هذه الهضرة انا يهضروها لي؟ انا خاوتي يجيك شغل الانسان نهضر في الوجه، شغل par exemple بنادم راهو معايا بال bien، راني معاه normal بال bien ومن بصح كي خسر معايا ومنا ولا نقابلو شغل مزير وجهي عليه ونقول له بلي راك خاطيها معايا، ولا نقول له تا فرشها، ولا نقول له تا اسمع راك تخلط في الدراهم من نفسك، راك مرضي، راك سامح في المبادئ. شغل نواجه ونخسر normal، ما نسمع حتى بنادم، شغل نهضر في الوجه. كثرت عليا الهضرة تاع جميعتي، بعض الاصدقاء يقولوا لي باللي النوري لا، لازم ما تقولش كيما هكا في الوجه وكوف روحك ومنا باه تقضي صوالحك. راهم عايشين تسمى بالنفاق، parce que ما هو النفاق؟ النفاق هي تظهر ما لا تبطن. تسمى راهم عايشين كيما هكذا، راهم يشوع منه وما فيه. راني ماني كاره انا هذا، كي يشوفوه ينوض يشيت يبدا يسلم. يقولوا لها زعما حب الكلب في فمو تقضي صالحتك منه. بس انا نعرف الكلب يسلم على الكلب فمو، الراجل ما يسلمش على الكلب في فمو. الراجل يقول له في الوجه شكاين ويخسروا، ومن بعد في الليل يسجد لربي سبحانه ويقضي له صوالحه. هو يقول لك لا، كوف روحك وتنيفق له منا غير باه تقضي صوالحك. راهم عايشين شغل كاع كيما هكذا، الشيد ريقل برك، الشيتا gratuit والزيادة عدس. لغة واعرة. ليه normal كي يكون عندك معاه صالحه تاع les milliards كاع تقول له كلش في وجهه وتفركت معاه، ومن بعد ربي سبحانه يعوضك كي تسجد له. هذه هي، انا نفهم كيما هاك. هم عايشين كاع بالنفاق، شغل يكرهوا بعضهم بعض، بصح السلام تاعنا داير حاله، parce que يدوروا في دراهم مع بعض، يدوروا في صوالح مع بعض، ومن بعد كي يكون مش حاضر معاه يشعل المنشار، يحل من وزري ريحه النجاره، ما خصكمش apprentis. وكي نجو في الصح، شكون اللي يدير كيما هكذا تاع لا قضي صوالحك، معليش معليش، كوفها فوت تقضي صوالحك؟ هذاك الخبيث والمنافق. اللي قلبه زين يقول في الوجه، اللي قلبه زين يقول في الوجه normal نخسرك هادي. شكون انت؟ والديا، واه والديا même يكونوا مخسرين معايا، صباح الله نحب الراس، نحب اليد، نسلم على اليد، نسلم على الرجلين، به بيهم ندخل للجنة، نفوت لهم كلش. مخسرين مش مخسرين، ديما معاهم بال bien. الوالدين واه، يما يا بويا، وبحليبكم رويتوني وبدمكم سقيتوني. بصح الشعب برا شا ندير بيك انا حتى نتنيفق لك؟ قال انت راك فرشه، انت راك زامل، انت ماكش راجل، تربح. وين راه المشكل؟ يا كيما يقولوا ب l'anglais where is the problem؟ ريقل برك. ويكون فرشة عيان نسمعش بيه نخسرو. درتها شحال من مرة في ال live، درتها في هذه هي، نسمعش بيه كاع، ما نتنيفقلكش. تعجبني تعجبني، ما تعجبنيش ما تعجبنيش، نبغيك نبغيك، نكرهك نكرهك، ما نتنيفقلكش هنا ومن بعد نحل عليك مين وزري. يا مغيث الماء صح زينة الحياة، ريقل برك.